السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. اليوم غادي نقدم لكم هاد الحلوى باللوز. كتجي كما كتشوفوا مفقعه، وكتجي خفيفه وزوينه ولذيذه في المذاق. اللي جربتوها ان شاء الله غادي تعجبكم. ويعني التحضير ديالها يعني ساهل، بالزربه كتتحضر، ما كطلبش منا مجهود. الا بغيتوا المقادير وطريقه التحضير بقاو مع الفيديو وفرجه ممتعه. بسم الله، غنبداو نحضروا في الحلوى ديالنا. عندي 250 غرام ديال الزبده ديال العبار حيوانيه، وضفت ليها كاس ديال العنبه معمر، تقريبا شي 100 غرام و 120 غرام ديال سكر حبيبات سنيده. طبعا تكون زبده في حراره المطبخ. بغيتو تضيفوا زبده نباتيه يمكن لكم تضيفوا زبده نباتيه، وتيبقى السكر على حسب الذوق. انا ما بغيتهاش تكون حلوه بزاف، داكشي علاش نقصت شويه من كميه ديال السكر، حيت هي كيجي فيها تقريبا 150 غرام ديال السكر حبيبات. ضفت من بعد نصف كاس ديال الزيت. الا درتو زبده نباتيه خاصكم تزيدوا شويه الزيت، يعني ديروا تقريبا كاس الا ربع. كنبقى نخدم الزبده ديالي والسكر والزيت حتى تيولي بحال هكا. وكنضيف اللوز هنا عندي تقريبا 250 غرام ديال اللوز، لافه كبيره ديال اللوز. 250 غرام ديال اللوز يعني مطحون ماشي حبوب، يعني كتا كطحنوه عاد كتعبروه. انا حمرته مزيان هنا باش كيعطيني داك اللون يعني قهوي، وكتجي حتى الحلوى فاش كطيب كتجي يعني مذهبه شويه. تقدروا نتوما ديروا كاوكاو الا ما بغيتوش ديروا اللوز. وعندي 500 غرام ديال الدقيق، كنبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه. هنا عندي ثلاثه الخمارات ديال الحلوى، انا ضفت غير 2 خمارات ونصف، يعني من فئه 7 غرام كتضيفوا غير 2 خمارات ونصف. الخماره هي اللي كتساعدنا الحلوى باش كتشقق ملي كندخلوا الفران، كتجي مفقعه وكتجي المنظر ديالها زوين. كنضيفوا الدقيق بشويه بشويه. وحنا يعني كنعرفوا بيدينا الحلوى كيفاش غتجي، خاصها تجي رطبه، ما خاصهاش تجي يعني كتفرتت بحال البهله. هذه مختلفه على البهله. هي أنا في الحقيقه راه نفس المكونات اللي في البهله، غير هذه ما فيهاش الزيت بزاف. البهله كيكون فيها الزيت بزاف، هذه ناقصه من الزيت، وكتجي مختلفه في الشكل ديالها زوين. كنبقاو نضيفو في الدقيق. غنوريكم العجينه كيفاش غتكون في الاخر، كتكون رطبه. 500 غرام تقريبا شاط ليا منها 2 معالق كبار ديال الدقيق، وانتم عينكم ميزانكم على حسب نوعيه الدقيق. هاد الحلوى ساهله، يعني ما كتاخذش بزاف د الوقت، يعني بالزربه تحضروها وان شاء الله تنجح معاكم. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه، يعني ما فيها لا خدمه بزاف لا والو، غير كديروا كويرات كتفندوهم في السكر كلاصي صافي، يعني ساهله. صافي هنا كنديروا كويرات، وكنديروهم في سكر كلاصي، سكر ثقيل. انا درتها كبيره شويه، بغيتو نتوما تصغروها يعني صغروها. تقريبا انا درت فيها شي 25 غرام تقريبا، كل حبه فيها 25 غرام. صافي كنفندها في السكر الثقيل. يعني كندير غير طبقه خفيفه، يعني ماشي خصها تكون عامره بحال، يعني بحال الحلويات الاخرى اللي كتكون بحال الحلويات مثلا ديال السميده والكوك، يعني كتكون عامره بالسكر. لا، هذه غير كنديروا طبقه خفيفه، غير باش كيجي في الاخر المنظر ديالها زوين، كيجي واحد المنظر زوين. صافي كنوركو عليها شويه بايدينا، وكنحطوها في الطاوله اللي غتجي الفران. اللي غنقربوا نكملوا غادي نشعلوا الفران، نسخنوه على 170 درجه. انا عندي فرن كهربائي، نتوما الا كان عندكم فرن غازي غتشعلوه من الفوق ومن التحت. يعني انا كنطيبها، يعني كنشعل عليها من الفوق ومن التحت في الفران الكهربائي. صافي 170 درجه كتخليوها حتى كتشوفوها تشقات صافي، كتحمر صافي وكتخرجوها. انا خدت لي تقريبا 15 دقيقه، يعني كل وحده وعلى حساب الفران ديالها شحال غتاخد ليها من دقيقه. غتراقبوها وصافي، يعني كل مره غتبقاو تشوفوها حتى كتشوفوها تحمرات صافي كتحيدوها من الفران. كنستمر بنفس الطريقه، ضروري تضغطوا عليها شويه بايديكم
وانا غادي نزينها باللوز. نتوما اللي استعملتوا فيها كاوكاو ديروا فيها كاوكاو، انا حيت درت فيها اللوز فزينتها باللوز. ندير فيها لوزه الوسط ديالها. يعني هاد الحلوى سهله، يعني تقدروا تحضروها، ما كتاخذش منكم بزاف ديال الوقت كما قلت لكم، وكتجي لذيذه في المذاق. صافي كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل العجينه ديالي، وكنخليكم مع تتمه الفيديو. صافي هنا ساليتها وبديت كنزينها باللوز، كنضغط الوسط باش تدخل مزيان ديك اللوزه. صافي وكندخلها الفران اللي سخنته، وكنخليها يعني ضروري نراقبوها حتى كطيب، وغادي نشوفوها كيفاش غتجي في الاخير. هي خرجتها من الفران، ها هو الشكل النهائي ديالها. كانت انا باقا سخونه، كتشقق، يعني هذاك التشقق يعني هو اللي كيعطيها واحد المنظر جميل جدا. حنا دابا حنا السيدات ملي كتشوفي شي حلوه بحال هكا مشقه كتعجبك، يعني كتقولي يعني راه ساهله، يعني راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. صافي كتجي هذا الشكل ديالها، كتجي محمره وكتجي لذيذه زوينه في المذاق. كنتمنى انكم تجربوها، وان شاء الله ان شاء الله غادي تعجبكم. ها هو الشكل ديالها كي كتجي من الداخل، كتجي يعني مقرمشه من الفوق ورطبه من الداخل. خليوها تحمر شويه باش تجي كطيب مزيان. صافي كنتمنى ان تعجباتكم، وكنتمنى تجربوها، وكنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.